l'enregistrement. D'accord. Donc مشات التمارين. هادشي باش مزيان اللي ما حضرش ما عندي ما ندير له. كان غير ما نتفكر ولا اني والو غالب الله. داكور. هنا قال لي عطاني ان بوان ماتيريال، عطاني هنا شنو عطاني ايكغيك اون فونكسيون د اكس. شنو سميت هذه؟ عندها واحد السميه د ايكغيك اون فونكسيون د اكس. شنو هي ايكغيك اون فونكسيون د اكس؟ قلنا هي ليكواسيون l'équation de la trajectoire. ديال التراجيكتوار مالت المسار. وفاش كتكون ايكغيك اون فونكسيون دو تي ولا اكس اون فونكسيون دو تي ولا زد اون فونكسيون دو تي، شنو كيتسموا هادو؟ Équation horaire. لي زيكواسيون اورير. اوكي دونك هنا عطاني ليكواسيون ديال التراجيكتوار. لا كومبوزونت في اكس، هنا عطاني بان في اكس هي كونستانت، يعني لا كومبوزونت ديال لا فيتاس سويفون اكس. قال لي ديتيرميني في ايكغيك اي لا نورم دو في. دونك هنا اش كنقلب على في ايكغيك. شنو هي لا ديفينيسيون ديال في ايكغيك؟ شنو هي في ايكغيك؟ هي قلنا ايكغيك بوان، يعني هي الديريفي ديال ايكغيك بارابور او طون، يعني هي الديريفي بارابور او طون ديال الفا اكس او كاري. دونك شنو هي الديريفي ديال الفا اكس او كاري؟ شكون اللي شارب قهوه وشكون اللي ما شاربش قهوه؟ ما تخلعوش، ما كاين. Avec alpha une constante. الفا كونستانت، اذا شنو هي الديريفي ديال اكس Donc, او كاري؟ 2x. هي جوج اكس. كلشي متفق؟ Oui. متفقين مع صاحبتكم؟ ما ننساش انا شنو عندي اكس دو تي، ياك هاد اكس راه فيها لو طون الي امبليسيت مخبي، وانا كندير الديريفي بارابور او طون. دونك ديما كنقول لكم ما غاديش ندير الديريفي نيشان، خصني نستعمل بلاتي نحيد هادي. اوكي دونك نورمالمون بويسك هنا عندي اكس وانا عندي الديريفي بارابور او طون، شنو قلنا كنديرو الديريفي بارابور اكس، نضرب في الديد اكس ونقسم عليها بحال اللي ما درت والو. اوكي هاد ديد اكس هادي غادي نخليها حتى للتالي. دونك شنو تجيني هي الفا اكس او كاري فوا ديد اكس على دي تي. دابا هنا عاد عندي الحق نقول الديريفي ديال الفا اكس او كاري هي جوج الفا اكس. دونك جوج الفا اكس، وما ننساش هاد لو تيرم غادي يبقى ليا اكس بوان. سي بون ناديه. اوكي دونك هنايا بحال اللي كنا كنديروا في الكوسينوس، فاش كنت كندير الديريفي ديال الكوسينوس، فاش كنقول لك الديريفي بارابور تيتا ديال الكوسينوس تيتا، هذه كنعرفها هي ناقص سينوس تيتا. يعني فاش كنقول لك الديريفي بارابور او طون ديال الكوسينوس ديال تيتا، وتيتا فيها لو طون مخبي. دونك هذه شنو كنتو كديروا؟ كنتو كتكتبوا ناقص تيتا بوان، عاد كتكتبوا سينوس تيتا. دونك هذا راه حاجه كبيره في الفيزيك، ما يمكنليش نعوضها بواحد. سي بون فهم. دونك هذا هو لو تريك اللي كاين في هذا ليكزيرسيس هذا، كلشي غادي يتزلق وغادي يكتب هي جوج الفا اكس. وشنو هي اكس بوان اون فيت؟ شنو هي اكس بوان؟ شنو كتمثل ليا؟ Vx. هي في اكس. Vx. دونك انا لقيت في ايكغيك بدلاله في اكس، وإلا بغيت الموديول دابا في قلنا هي لا راسين ديال في اكس او كاري بلس في ايكغيك او كاري. دونك غادي نعوض في ايكغيك بالقيمه ديالها. في ايكغيك قلنا هي جوج الفا اكس فوا في اكس او كاري ولا راسين، وغادي نخرج هذيك في اكس غتبقى ليا واحد زائد جوج الفا اكس. دونك انا لقيت لو موديل ديال في اون فونكسيون ديال في اكس. بيان سور هنا عندي الحق نخرجها حيت قال لي في المعطيات قال لي بان في اكس لي بوزيتيف كونستانت بوزيتيف. سي بون اصلا لا تكون بوزيتيف قبل ما يقولها لي. La norme en fonction de Vx ou X. Mouvement uniforme sur une spirale. دونك شنو هي سبيرال؟ دونك ما نساوليش سبيرال هي شي حاجه دايره بحال هكا، موفمون حلزوني. اوكي يلا حاولوا تخمموا في هذه. دونك هاد لي زيكزارسيس كيبانوا يعني ما فيهمش بزاف ديال لي كيسيون، كيعجبوني بهاد لي تيب ديال لي زيكزارسيس، مي كتخدم فيه هذاك الشيء كامل اللي كتعرف. هنا دار شويه سهل. يلا حاولوا تفكروا.
نعيطوا بسميات. نبداو بدعاء، هي اللي ديما كطلع لي في الاول. دعاء الميكرو خدام. يلا بداي. عندي ار ايتيكال ا تيتا. بغيت لا فيتاس. اول حاجه هنا اين خدام، اين كوردوني كنخدم. شنو عطاني فاش كيعطيني ار او تيتا باش كنفكر في لي كوردوني بولير. دونك شنو هي لا فيتاس في لي كوردوني بولير؟ قلنا هي ار بوان او ار زائد ار تيتا بوان او تيتا. ياك شنو هي ار بوان؟ هنا عاوتاني خصني نحضي الديريفي ديال ار بارابور او طون، يعني هي الديريفي بارابور او طون ديال اش؟ ديال ا تيتا. يعني هي تخرج. وشنو دير الديريفي ديال تيتا؟ انا بلا ما تدوخ غير ضحكت معاكم، هي ا تيتا بوان. ما كاينش شي تريك هنا، راه غير ا تيتا بوان كنكتبها وصافي. سي بون. دونك انا بغيت فيكتور فيت اكسبريمون فونكسيون تيتا لو فيكتور فيتاس. دونك هنا ما اوكي. دونك هنا اذا الفيكتور فيتاس شنو هي؟ هي ا تيتا بوان فوا او ار زائد ا تيتا فوا تيتا، حيت عوضت هاد ار هادي عوضتها بالقيمه ديالها اللي عندي هنايا. دونك كتجيني ا تيتا فوا تيتا بوان سويفون او تيتا. دونك انا لقيت لا فيتاس اون فونكسيون تيتا. ولا بغيت لو موديل ديال لا فيتاس، شنو قلنا لو موديل؟ هو ا او كاري تيتا بوان او كاري زائد ا او كاري تيتا او كاري تيتا بوان او كاري. هنا واحد لاغاسين تيتا بوان او كاري نخرجها من لاغاسين تبقى لي تيتا بوان بيان سور واحد لا فالور ابسولي هنايا ا او كاري. حتى ا او كاري نخرجها تجيني ا. دونك شنو تبقى لي هنا؟ تبقى لي واحد زائد تيتا او كاري. هنا لا غاسين سي بون. حتى نورمالمون خصني ندير لها لا فالور ابسولو، مي نفترض انها بوزيتيف حيد لي بزاف لي فالور ابسولو. داكور. دونك نورمالمون هادشي اللي كتحطو في لي زيكزارسيس. موفمون سبيرال، موفمون اليكويدال درناها هذيك المره ولا ما درناش في الكور؟ جو بونس راه عندي شي حاجه لتحت نشوفو. اوكي نشوف شنو طلع لنا هنايا. هنايا تقريبا نفس الاخر، نفس لي كالكول. موفمون سبيرال لوغاريتميك، دونك حتى هي موفمون سبيرال. دونك نفس اللي درنا قبيلات الفوق. طلع لي هنايا. دونك هذا تا هو ما فيهش شي حاجه. هنا فيه غير لي تريك. عطاني وغادي نرجع باللوري، يعني نرجع بلي زانتيغرال باش نخرج لا فيتاس، ونرجع بلانتيغرال باش نحدد البوزيسيون. ياك فاش كيعطيك لاكسيليراسيون كترجع بلي زانتيغرال، وفاش كتكون عندك لا بوزيسيون كتمشي بلي ديريفي. دونك هادشي نورمالمون هذا نخليه ابار حيت مازال ما هضرت على الموفمون اليبتيك. اوكي غادي ندوز لهذا. هذا اوكي هذا مزيان. سي اوكي. يلا كتابتي مزيانه ولا حيت بعض المرات كنبقى نخربق؟ عرفت واش ما مرتاحش في يدي. اوكي كتابتي واضحه. Oui. داكور اوكي. يلا سير هنا عطاني واحد البوان ام بوزيسيوني اي جي كا. خلاص بولي شيما. خلاص اي جي كا كتعرفوها، هو ديال دونك نكتبهم هنايا نورمالمون. هذا هو اكس يكايك و زد. دونك عندي واحد بوان ام. دونك شنو هما اي جي كا؟ قلنا هو هذا هو اي، هذه هي جي وهذه هي كا. شنو هما اورو لا باز كارتيزيان. دونك الا بغيت لا باز سيلندريك، الا بغيت نرسم لا باز سيلندريك شنو كنحتاجو لا بروجيكسيون ديال ام على لو بلون او اكس او ياك. دونك كندير لا بروجيكسيون كيعطيني واحد بوتي ام. وشنو هي او ار؟ او ار كنديفينيها ابارتي من هاد بوتي ام هادي. اوكي دونك هذه هي ار نورمالمون. دونك هذه هي ار. او ار هي هذه. تيتا قلنا هي هاد لونغل ما بين اكس وما بين هاد ار. و تيتا شنو غادي تكون هي هذه، هي اللي عموديه على او ار في نفس لو بلون او اكس او ياك. دونك ما ننساش بان هاد لي فيكتور كاملين راه كينتميو لهاد لو بلون او اكس او ياك. اوكي يعني او ار راه كاينه في لو بلون، راه عموديه على الزد. دونك هادشي خصني نكون كنعرف نرسم لا باز سيلندريك.
وشنو هي او زد؟ او زد خلاص هو كا، دونك هو هذا الفيكتور اللي طالع للفوق اللي عامو ديال لو بلان او اكس او يكاك هو كان نيت. دونك هما سموه كا، دونك انا غادي نسميه كا. اوكي نسميه كا. كا هي هذه، هو هذا اللي عندي. دونك ما ننساش دو فيكتور اللي عندهم نفس لو سونس وعندهم نفس لا نورم يسون ايغو، واخا يكونوا متباعدين ما عندهمش نفس البوان دابليكاسيون. اوكي دونك انا حطيت سور لو شيما، وإلا بغيت هنا سماو غوفي، دونك انا نبقى نخدم ار تيتا زد، كتعجبني ار تيتا، ار تيتا زد. قال لي دوني لي كومبوزون ديال او ام في لا باز كارتيزيان اون بروجيتون سور لا باز كارتيزيان سور لا باز. دونك شنو هي او ام في لا باز كارتيزيان؟ قلنا هما اكس يكغيك زد، وهنا كندير لا باز ديالي اي جي كا. دونك هذا فيه شويه د الكور، دونك غندوزو واقيلا جو بونس نيشان لا بارتي الثانيه. وشنو هي او ام في لا باز سيلندريك؟ قلنا هي ار او ار 0 او تيتا زائد زد او زد. ياك كتعرفوا كي درت خرجت هذه، علاش كتبت هنا ار 0 زد؟ حيت قلنا او ام شنو هي او ام؟ كندوز بلا غولاسيون ديال شال، هي او من او حتى البوتي ام زائد من بوتي ام حتى الكرون ام. وشنو هي او بوتي ام؟ دونك او بوتي ام راه هي لا ديستونس ار فوا الفيكتور يونيتير اللي غاديه مع ار، دونك هي ار فوا او ار. وشنو هي ام كرون ام؟ ام كرون ام هي لا ديستونس ام كرون ام، يعني هي هذه المسافه هذه اللي هي النيت هي الزد، حيت الا درتي اسقاط تعطيك هي الزد، هذه هي الزد سويفون ياش سويفون كيل فيكتور سويفون كا زائد زد كا. دونك هكا كنلقى، دونك هاد ار كنجيبها كنحطها هنا، هنا بحال الا عندي 0 او تيتا، دونك هاد الزيرو كنحطو هنا والزد كا هي هذه. دونك نورمال هادشي راه درناه في الكور. ندوز نيشان لا بوزيسيون. دونك هنا عطاني واحد اكس و اي زد، اكس كتساوي ا كوس، اي ا سين، زد ايكال ا بي تي. دونك غير من ليكواسيون ديال الموفمون يمكن لي نعرف اين تيب ديال التراجيكتوار. دونك اين تيب ديال التراجيكتوار هذا؟ شكون اللي يمكن يفكرني؟ كنت هضرت عليه في التالي ديال الكور. سيركل. لا سيركل كون كانت غير اكس والاي، هنا زاد لي واحد الزد، يعني سيركل وفي نفس الوقت كطلع للفوق. شنو هي اللي شي حاجه كدور في نفس الوقت كطلع للفوق؟ يلا شكون اللي عقل عليها؟ انا نقلب لكم غير السيمولاسيون حيت كاين. شنو هي؟ قلتي اليس؟ هي هذيك. دونك موفمون اليكويدال اولا سو فورم ديال اليس. دونك هي هذا الموفمون كيداير بحال هكا. دونك الا درتي الديبار، دونك البوان ام شنو كتبان لك؟ كدور وفي نفس الوقت كتطلع مع لاكس زد، يعني عندها اون فيتا سويفون زد. دونك الا شتي من لو بلون، الا شتي في لاكس زد شنو كتبان لك؟ الا شتي من الفوق من البلون زد اولا من لاكس زد كتبان لي دائره. يعني في لي زيكواسيون الا بغيت الا كتبت ليكواسيون ديال التراجيكتوار في البلون او اكس او واي خصني نلقى ليكواسيون ديال السيركل. الا شتي دابا في البلون y زد شنو كتبان لك لما كتشبه y زد؟ كتشبه لشي داله هذه ياك؟ لما كتشبه ناديه لا ماشي سيلاند ديال قبيله واقيلا سولتي جاوبت على ديال قبيله. كتبان السينوس سينوس ولا كوسينوس وي. ولا شتي في لو بلون اكس زد كتبان لك ثاني واحد السينوس ولا كوسينوس. اوكي دونك دابا هي دونك هذا هو الموفمون. بيان سور هاد لا ديستونس ما بين هاد جوج ديال كيتسمى لو با. دونك هنا الا كبرت لو با شنو تلاحظوا؟ الا درت ديبار ها هو كبرات لا ديستونس ما بين جوج ديال. اوكي دونك هذيك الكوفيسيون اللي قدام زد كيتسمى لو با ديال لي ليس. اوكي داكور. دونك هادشي دونك غنحاول نبينوها دوني. دونك شنو هي اون ليس؟ دونك الا قال لي شنو هي لا ناتور ديال التراجيكتوار، دونك نسيبوزي بان قال لي شنو هي لا ناتور دو لا تراجيكتوار. دونك الا بغيتي تلقى لا ناتور شنو خصك دير؟ خصك تحدد ليكواسيون ديال التراجيكتوار. دونك هنا شنو غادي نحدد؟ عندي اكس والاي والزد. دونك سواء غنحدد اي بدلاله اكس بعدا، غنحدد زد بدلاله اكس، ونحدد زد بدلاله اي. هادو كاملين كيتسموا دي زيكواسيون ديال التراجيكتوار. دونك y بدلاله اكس، يعني الا حطيتي اكس قلنا هي ا كوسينوس
اوميغا تي ياك ا كوسينوس اوميغا تي و y هي ا سينوس اوميغا تي. وهذه شنو كتعطيني الا كتبتي الا بغيتي تلقى y بدلاله اكس شنو خصك دير فاش كيكون عندك الكوسينوس والسينوس فاش خصك تفكر بغيتي تاليميني لو طون خصك تفكر في الاو كاري دونك كدير الاو كاري هنايا الاو كاري هنا الاو كاري هنا ودير لا سوم 1 زائد 2 دونك شنو غادي تجيني اكس او كاري بلس y او كاري ها هو مشى لو طون كيساوي ا او كاري وهذه ليكواسيون ديال السيركل. يعني في لو بلون هنا ما كنزربش ما كنقولش بان لا ناتور ديال التراجيكتوار elle est circulaire كنقول غير في لو بلون x او y c'est un cercle. D'accord. غندوز دابا في لو بلون دونك هادشي في x او y غنشوف في x او z شنو بينا في الشكل قلنا في x او z خص تعطيني شي حاجه كتشبه السينوس ولا الكوسينوس. اوكي دونك شنو عندي x قلنا هو a كوسينوس اوميغا تي و z قلنا هو b فوا t ياك b فوا t. اوكي دونك هنا الا بغيت نيليميني لو طون غنيليمينيه من التحت دونك d est égal quoi est égal à z sur b وهاد z sur b نعوضو هنايا دونك x شنو غادي تجيني x est égal à a كوسينوس اوميغا z sur b. دونك شنو كتلاحظ شنو هي العلاقه ما بين x و z شي حاجه سو فورم سينوسويدال. دونك شنو كنقول شنو هو الاستنتاج اللي يمكن نستنتج سيركولير زائد سينوسويدال شنو كيعطيني هيليكويدال. اوكي دونك ما كنزربش وكنقول نيشان سيركولير خصني نديمونطري عليها باش كنديمونطري على الموفمون هيليكويدال خصني نديمونطري عليه بان سيركولير في البلون اكس او واي وسينوسويدال في البلون الاخرين زد اكس ولا اي زد اي. كاين دي كيسيون إلا بين أن اها إلا بين أنه circulaire في لو بلون وبين أنه في l'axe OZ وي mouvement rectiligne uniforme ماشي غيكون نفس الحاجة. وي حتى هي نفس الحاجه حيت الا كان عندها سيركولير في البلون وعندها ان موفمون اون فيتاس سويفون زد سا فيدير راها كدور على بحال اللي كدور على واحد السيلندر وهي طالعه. اوكي Oui. اوكي دونك هادشي هنايا كالكولي دو لا باز اي جي كاي دو لا باز دونك هنا غادي تريني شويه تخدموا في لي كوردوني سيلندر الكوردوني كارتيزيان. دونك الا خدمت بلي كوردوني كارتيزيان شنو هي لا فيتاس في لي كوردوني كارتيزيان قلنا دونك لا فيتاس في لي كوردوني كارتيزيان دونك خصني نحسب x بوين y بوين z بوين. x بوين تعطيني ناقص a اوميغا سينوس اوميغا تي y بوين هي a اوميغا كوسينوس اوميغا تي و z بوين هي a ياك درت غير ديريفي. وشنو هي لاكسيليراسيون تكون شويه طويله غتكون ناقص a اوميغا الديريفي ديال السينوس هو اوميغا كوسينوس دونك تجيني هنايا اوميغا او كاري كوسينوس اوميغا تي ديري ا اوميغا عاوتاني هنا نبقى تجيني واحد ديريفي ديال الكوسينوس هو ناقص اوميغا سينوس. وشنو هو الديريفي ديال زد 2 بوين زد 2 بوين يكون ايكال 0 دونك هذه هي y 2 بوين هذه هي زد 2 بوين. الا بغيت لا نورم ديال لا فيتاس في لي كوردوني في لا باز في الكارتيزيان قلنا هي x بوين او كاري y بوين او كاري z بوين او كاري. دونك شنو غادي تجيني لا غاسين ديال a او كاري اوميغا او كاري سينوس او كاري وهنا عندي a او كاري اوميغا او كاري كوسينوس او كاري دونك غادي نعمل a او كاري اوميغا او كاري تجيني كوس او كاري زائد سينوس او كاري هي واحد وتبقى ليا هاد a او كاري عاوتاني ونعمل بهاديك a تجيني غاسين اوميغا او كاري زائد واحد ياك هادي بي ماشي a. اوكي هادي راها نورمالمون بي او كاري دونك هنا ما عندي باش نعمل a او كاري اوميغا او كاري زائد بي او كاري سي بون حيت عندي في الاخر بي ماشي ا زد تيغال بي فوا تي. وبالنسبه لاكسيليراسيون لا نورم ديال لاكسيليراسيون حتى هي لا راسين ديال اكس 2 بوين او كاري y 2 بوين او كاري z 2 بوين او كاري. دونك هنا عاوتاني تعمل ب a او كاري اوميغا على بيسونس 4 تجي كوس او كاري زائد سينوس او كاري وهادشي لا راسين دونك هي a اوميغا او كاري
ياك واخا زربت هنا شي شويه متبعين معايا. وي. دونك هنايا غير جمعت وخرجت لا غولاسيون ديال كوس كاري زائد سينوس او كاري هي واحد وخرجت من لاغاسين. اوكي الا خدمت بلي كوردوني نشوفوا دابا انا خدمت في الاي جي كا ياك هادشي كامل درتو في اي جي كا. الا بغيت دابا نخدم في اورو شنو هي لا فيتاس في لي كوردوني دونك دابا نخدم بالسيلندريك. شنو هي لا فيتاس في لي كوردوني سيلندريك قلنا هي اول حاجه شنو هي او ام حيت انا ما كنعرفش شنو هي او ام. او ام شنو هي قلنا هي ار او ار زائد زد كا. اوكي دابا انا ما كنعرفش انا ليكسبرسيون ديال ار دونك ها واحد انه هنا 10 مينوت غادي تقطع. دونك شنو هي ليكسبرسيون ديال ار الا عقلتوا عليها شنو قلت لكم العلاقه ما بين اكس و 2x au y. carré اها قلنا اكس هي ار plus كوس y تيتا au carré. y هي ار سينوس تيتا. اذا الا طبقت ار او كاري قلنا هي اكس او كاري زائد y او كاري. اوكي دونك هذه العلاقه ما بين لي كوردوني سيلندريك ولي كوردوني كارتيزيان. خلاص هنا في زد ايت ايكال زد حيت لي كوردوني سيلندريك زد ديال السيلندريك هي زد ديال الكارتيزيان. سي بون دونك هنا خلاص ديجا حسبنا لا فيتاس حطينا ليكسبرسيون ديال لا فيتاس اكسيتيرا اكسيتيرا دونك ما غاديش نعاودوها. دونك هنايا ار الا بغيت نحدد ليكسبرسيون ديال ار شنو هي ار الا عوضت اكس او كاري قلنا هي ا او كاري تجيني ار هي ان نيت هو لوغيون ديال هذاك السيركل. سي بون دونك هاد ار راه كونستون كيساوي ا. مفهومه هادي؟ الا رجعت للشكل فين هو الشكل هاد الشكل هذا اللي عندي هنايا حيت الا شفتو قبيلات قلنا لو موفمون اليكويدال شي حاجه كضر بحال هكا يعني الي كاركتيريزي في لو بلان او اكس او واي بواحد السيركل اللي لوغيون ديالها غادي يكون هو هذا اللي قدام ا سينوس و ا كوسينوس هو هذا ا هذا. دونك هذا ا هذا راه اون فيت يبان ما كيكتبوا ار نيشان دونك يعني هو لوغيون ديال السيركل في البلان او اكس او واي. في هذه الحاله لوغيون غادي يكون كونستون حيت سيركل. دونك شنو هي لا فيتاس في هذه الحاله غادي تكون سهله غتكون غير زد بوان كا زائد ا وشنو هي الديريفي ديال او ار قلنا هي تيتا بوان او تيتا. وشنو هي زد بوان قلنا هي بي سويفون كا زائد ا تيتا بوان او تيتا. داكوغ دونك هذه هي لا فيتاس في لي كوردوني. دونك شنو كتلاحظ في لي كوردوني سيلندريك شكون اللي ساهله فين ساهله نخدم واش في لي كوردوني بولار ولا لي كوردوني كارتيزيان. شنو كتبان شوف لا فيتاس في لي كوردوني كارتيزيان كي كتكتب هذه اللي كتبتيها سو فورم ديال الفيكتور تاخذ داك السطر كامل اللي دير ناقص ا اوميغا سينوس سويفون اي زائد ا اوميغا كوسينوس سويفون اي زائد بي سويفون كا. ولكن هنا شنو فيها جوج كلمات. دونك ما كاينش فرق ما بين الكوردوني سيلندريك الفرق الوحيد هو كما قلت لكم هذيك المره واحد غادي يجاوب على البروبليم في ساعتين وواحد غادي يجاوب على البروبليم في 5 دقائق. يعني هاد لي كوردوني سيلندريك غادي يسهلوا لي البروبليم يعني غادي ما غاديش يكون لي زيكواسيون بزاف. سي بون اوكي مفهوم هادشي. وي. بالنسبه لاكسيليراسيون دونك هنا بامكانكم تستنتجوا لا نورم. دونك شنو نورمالمون شنو قلت لكم هذيك المره قلت لكم بان لا نورم ديال لا فيتاس في لي كوردوني سيلندريك خصني نلقاه هو لا نورم ديال لا فيتاس في لي كوردوني بولار غنشوفوا واش بصح. دونك هنا غادي تجيني هي بي او كاري زائد ا او كاري تيتا بوان او كاري. وشنو لقيت انا قبيله لا نورم ديال لا فيتاس هو هذا هو ا او كاري خلاص تيتا بوان هي اوميغا دونك تجيني بي او كاري زائد ا دونك نفس لا نورم عندهم. دونك كو سوا خدمتي في السيلندريك او لا في السفيريك او لا في البولار خص يكون عندهم لا فيتاس توجور عندها نفس لا نورم غير الفيكتور اللي كيتبدل. اوكي يعني ليكسبرسيون ديال الفيكتور اللي كتبدل على حسب الملاحظ من كتشوف. اوكي هنايا كوردوني سفيريك دونك هنا كيبقى غير دي كيسيون ديال لي كالكول ماشي شي حاجه اللي هي طويله. دونك هادشي سامبل هنا عطينا عاوتاني لي كوردوني سفيريك كنيفيتيهم كما قلت لكم ياخذوا لنا الوقت على والو. دونك حاولوا نتوما تقراوهم سينو دابا نصيفط لكم فيديو ديال لي كوردوني سفيريك ديجا صوبت هذاك العام باش نربحوا شويه ديال الوقت. غندوز لهاد ليكزيرسيس هذا هنا شنو عطاني او ام ا كوسينوس لوغاريتم ا سينوس لوغاريتم.
quelle est la nature ديال التراجيكتوار يعني نكتب ليا ليكواسيون ديال التراجيكتوار دونك اول حاجه غادي نحط او ام ديالي كنحط هنا فين خدام اين كوردوني في الاي جي يعني في لي كوردوني كارتيزيان يعني شنو هو اكس دو تي في هذه الحاله راه هو داكشي اللي قدام الاي يعني هو ا كوسينوس لوغاريتم ديال 1 بلس بي تي سي بون وشنو هو ايكغيك دو تي هو ا سينوس لوغاريتم دونك هنا ما يخلعكمش هاد ليكسبرسيون هادي دونك باش ما تخلعكمش بزاف غتسمي هادشي كامل تسميه هو في دو تي دونك شنو غادي تجيك غتجيك اكس دو تي est égal à a cosinus واحد في دو تي و y دو تي هو a sinus في دو تي وهذه لمن كتشبه ليكواسيون ديال التراجيكتوار ديالها دابا خصكم تكون كتعرفها دخلنا دابا في السيونس الثالثه هذه سيركل. سيركل شنو هو لوريون ديالها دونك فاش كنقول سيركل خصني ضروري نحدد لوريون ديالها ولو سونتر ديالها دو ريون ار و دو سونتر او لوريجين ياك Rayon A. دو ريون ا بلوتو دونك بلا ما تكتبوا اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري ايت ايكال ا او كاري دونك ليكواسيون ديال السيركل دونك دابا غير تشوف ليكواسيون اورير يمكن لك تستنتجها بلا ما تدوز ليكواسيون ديال التراجيكتوار سينون كتب له ليكواسيون ديال التراجيكتوار دونك غادي غير بيناتنا حنايا اون ديدوير لو ريون دو كوربيور دونك شنو هو لو ريون دو كوربيور بالنسبه للسيركل شنو غادي يكون لو ريون دو كوربيور غادي كا بارتيكولير كيكون هو لو ريون ديال السيركل اللي هو في هذه الحاله هو ا اوكي بالنسبه للسيركل حاله خاصه لو ريون دو كوربيور اي ايغال او ريون ديال السيركل اون ديدوير بلاتي شنو درت هذا وهذا ديتيرميني ليكسبرسيون دي فيتاس اي دي اكسيليراسيون غاما دونك شنو هي لا فيتاس دونك لا فيتاس حسبتها قبيلات بحالها اوكي دونك هنا عندي هذاك اللوغاريتم خصني نحضي معاه فاش ندير الديريفي دونك لا فيتاس قلنا هي اكس بوين وهنا ايكغيك بوين دونك شنو هي اكس بوين قلنا هي ا في بوين واحد الناقص هنايا سينوس في دو تي و ايكغيك بوين هي ا في بوين كوسينوس في دو تي دونك دابا خصني نحسب في بوين شنو هي في بوين ديريفي ديال اللوغاريتم هي بي مقسومه على 1 بلس بي تي ياك الديريفي ديال اللوغاريتم ديال اف راه هو اف بريم مقسوم على اف هنايا 1 بلس بي تي بريم هي بي ولتحت تبقى لي 1 بلس بي تي دونك نزيد لهنا وغنزيد نعوضها تجيني هي ناقص ا بي على 1 بلس بي تي فوا سينوس ديال في دو تي وهنايا بلس ا بي على 1 بلس بي تي فوا كوسينوس ديال في دو تي سي بون الاكسيليراسيون بالنسبه للاكسيليراسيون عاوتاني غندير الديريفي ديال هاد الثانيه دونك كنخدم بهذه ساهله عاد من بعد عاد نعوض اوكي دونك شنو هي الديريفي ديال ناقص ا في بوين ناقص ا غادي تخرج الديريفي ديال في بوين هي في دو بوين سينوس في دو تي وشنو هي الديريفي ديال السينوس هي في بوين كوسينوس دونك غتجيني هنا في بوين او كاري كوسينوس في دو تي ولتحت شنو غادي تجيني عاوتاني تجيني هي في دو بوين كوسينوس في دو تي دونك ديريفيت هذه وهذه خليتها دابا غادي نديريفي هذه العكس نديريفي كوسينوس شنو هو الديريفي ديال الكوسينوس هو ناقص في بوين سينوس دونك غتجي ناقص في بوين او كاري حيت كاينه هذا الفي بوين مع الفي بوين اللي تخرج لي لهنا تعطيني في بوين او كاري سينوس في دو تي دونك دابا شنو خصني نحسب خصني نحسب في دو بوين دونك في دو بوين هي بي 1 sur 1 sur بي تي هي ناقص 1 sur 1 plus بي تي او كاري ياك 1 sur اف بريم بريم وي شنو هي ناقص اف بريم على اف او كاري دونك هنا نورمال عندي واحد بي هنايا سي بون وهذيك الساعات كنعوض هاد في دو بوين بقيمتها يعني ما نحاولش نعقد عليا الامور نخدم في دو تي حتى للتالي عاد نعوض في دو تي بالقيمه ديالها اوكي داكوغ هنا عطاني اكسبريمي فونكسيون دو طون لابسيس كورفيلين اس دو تي دونك شنو هو لابسيس كورفيلين لابسيس كورفيلين لا كيسيون 4 شنو هي العلاقه بين لا فيتاس والابسيس كورفيلين كنعرف بان لا فيتاس شنو هي الديريفي دو اس بارابور ا تي داكوغ اذا من هنا كتمشي بلي زانتيغرا حتى تلقى اس دو تي
حيت عندك لا فيتاس مي هنا شويه معقده. دونك شنو كنعرف انا بالنسبه للسيركل؟ لو سيركل شنو هو؟ هاد لا ديستونس هادي، قلت لك شنو هي هاد لا ديستونس هادي اون فونكسيون ديال لوريون و لونغل اللي كتحصرها. دونك هاد لا ديستونس اس اون فونكسيون ديال لوريون و الاس. دونك اس شنو كتمثل ليا؟ راه هو هاد لا ديستونس هادي اللي هي ار فوا في دو تي. اوكي، هادي حاله خاصه غير بالنسبه للسيركل. لابسيس كيرفين كيكون كيساوي هو لوريون فوا لونغل. اوكي، شنو هو لوريون عندي هنايا؟ هو ا و لونغل في دو تي هي ديك اللوغاريتم ديال 1 بلس بي تي، وكتخرج نيشان بلا ما تحسب لانتيغرال هنايا، كتخرج نيشان في الاس. سينو بامكانكم تصوبوا